C'est bon, hein? سلام الزول سيلين سيدة حرشوب هذا حريش. الزولة فريدة اوكي عسلامة ينام كيما يعوز بفريدة العسلامة ينام سيلين سيدة زفلة فريدة. Je partage ال groupe نينو. Voilà. زفلاوين السلام عليكم يا الحباب ديالي. زول فلاوين نمكتيلي ça va. السلام عليكم، واش راكم؟ عائلة راهي لاباس، صحة لاباس، مكتلام la santé. Aujourd'hui, je prépare un bon repas à Céline Sida. اسيت خما سردين ديال الفرن، نديركم سردين في الكوشة. Voilà، ندير شوية سلطة، شوية les frites. مرحبا بك ابراهيم، اهلا وسهلا صحاب المغرب، تحياتي صحاب المغرب، مرحبا بك. ان شاء الله انياس اموليا مقاس. انياس عاود اموليا مقاس نكيني عني l'anniversaire وعني زوي غير غاسي عزيزه انياس فرح امثل ليهم مثل الوراويم. الزولة بابا ديما عسلامة ينام الزولية لينا عسلامة وحشتيني توحشك الجنة ان شاء الله. ايمن الزولة كاهنة عسلامة ينام كما عوز ربي. الزولة فاتحة خلاف الزولة يلي فاتحة. وعليكم السلام ياسين، j'aime bien te voir attacher tes cheveux tomates, ça te va très bien. Ok رزق سيلين سيدا ان شاء الله تتخمع الخاطرين. الزولة ريما عسلامين bonsoir مرزوق، comment vas-tu مرزوق. الزولة تسعديس عسلامين تسعيد حاج عمر كادر وعليكم السلام. Thank you اسماعيل خان، you're welcome Hi. الزولة حسينة تحبك الجنة ان شاء الله. ايمن رمضان وعليكم السلام. عبد الجليل عسلامتك الله يبارك فيك، مرحبا بك. شكرا كادا الله يسلمك، شكرا. بالليلي salut ma chérie ça va الحمد لله اقلاق. سوال عليكم بالليلي وانتي يا لاباس، بنتك ماماك راجلك كاع la famille تاعك لاباس. اسماعيل خان nice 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 thank you thank you thank you so much. مرحبا بك كاهو. الزول زياف واش راكم؟ اليسيا المقروط خرج هايل، المقروط خرج هايل احق ربي غاسي حذايين صحاب نتمورت. كنت فكا les conseils نعطي لكم نصيحة اللي تحب دير المقروط تشري هذا المقروط معمش معمش ولا التمر وعموش يفضل يكفى والله يكفى. كا شويط العزيز انا شويط غالي يا سعيدة سعداوي تسدي تستبعي دي la page تدهمي تفكي غاس يكفى صحة ولا ça va غالية et toi ça va la famille لاباس. الساقي الساقي سردينه تاع عزيز سردينه تتخماضي ال four بلا ما تقلمت. نقول لكم يلا بسم الله راح الحال. الزوله العزيز حمان عسلامة. الزوله كوكاكولا لا كوكاكولا يسردينه كاع. المهم اليوم نطيبو سردين في الفرن، ما نقليوش السردين تاعنا. نوريكم طريقه هايله. يبارك فيك دالين. وعليكم السلام نور، مع السلامه، يعطيك الصحة على الوصفه. شكرا ام اكرم، مرحبا بك. ميرسي اسان صا بزول الزول بابا بابا بابا. بصحتك اللي بصحتك اللي صحتك. مهم نقولوا بسم الله. نروحو نديرو السردين تاعنا. تحبك الجنة ان شاء الله. نديرو سلطة. وراه الموس. كوني الشيف في دارك، voilà اللي تحب تكون شيف في دارها تكون شيف في دارها. الزوله ليلى، الزوله كاتيه، عسلامة كاتيه. نديرو ليمون، نخدم القارص، نديرو ليمون هنا. بسم الله. على بالي تعجبكم الوصفة، زيدو هكا شوية الروز ولا البرغل ولا طوماطيش بالثوم، حاجة هكا côté. voilà قخمه تقرصت، درت وحده ليمونه. ندير الثوم في الشيف. الزوله ازياف، اليوم راني نشيطه. نهار نكون نشيطه، نهار نكون لست نشيطه. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، راكي تعلمتي ويلي ويلي يا فتيحه. واش طيبتو في العشاء؟ كي يجي انا في الغدا ما نطيبش، قلت لكم انا الغدا ما نطيبش. voilà هاد فيلمي ندير فيديو صغير هكا باش voilà ندير فيديو صغير. السلام عليكم. بزاف اللوان. voilà ساكت خمر سردين ديال الفرن. اليوم ندير لكم سردين في الكوشة. هاوليك هنا درت حبه القارص، عصرت واحد حبه قارص، دقيق خمر قارص تاع صراخ، يعني شوية انتشار درت شوية فصوص تاع الثوم هكا باش نهضر بالزربان بالسرعة باش ما نطولش الفيديو. دركا نقطع فلفله حمراء، نقطع فلفله حمراء. voilà كيف تكوني شاف في دارك وحده، ماشي زعما كي تروح تقرا باش ترجع الشيف، وحده même تكون في دارها هي الشيف في دارها، ماشي ما تروح نتا تغرمت زعما الا قاتلي هاد الشيف زمرض تيري هاد الشيف واحد كوخان. voilà نقطع هكا فلفله حارة اللي عندها اللي تاكل، اللي ما تاكلش ما ديرش. ماشي وحده تروح تقرا زعما تجيب ديبلوم ترجع الشيف. انا شيف في داري، voilà نكون شيف في داري. نزيد قطع هنا فلفله حمراء وشوية فلفل خضر. سمحولي راح الحال، يعيط عليا مسيو يقولني وعلاش لا. العشاء مازال ما طابش. Voilà نزيد فلفله، فلفل حلو اسنانو، فلفل اسهلان. هكا باش يطيب سردين بنين. هاي ما ربي زعما فوسيو. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. نغير غير وداني ونغير غسل. الله يسلمك. وساعة واش راني يلزموش يشريو الثاني، روح يشريو. صحيت ايجي ايج ايج ميرسي. قلع غير شريو والله يزمخت مسكين. انا ما عنديش الاظافير، قطعتهم كاع بالموس. Doucement ندير نص بصله. ندير نص البصله نقطعها هكا شوية شوية. نبدلو الوصفات. Voilà دركا هنا درت القارص والثوم، نزيد شوية الهريسه هنا، شوية كمون. السردين يحب الكمون. دقيقة اشو ذواقي ذا شو اخدمه الله يا عباد الله. ندير فلفل احمر، بابريكا، voilà. شوية arôme soja اللي ما عندهاش ما ديرش، شوية فلفل مكسر، شوية الملح، داك الملح هي الزلافه لويس مزيغ الزول مهيل عبد العزيز، شكرا الله يبارك فيك. ام مريم سيت اغروم نتاعك العشاء جات تهب القانون، مراح بصحتك حبيبتي قانون. بصحتك ام مريم. تبنتو تساعد. وعليكم السلام. ورده الزلام، اليوم نطيب لكم سردين في الكوشة هايل. ورده وعليكم السلام. رندا مرحبا بك. Bonjour ساره، زلف اللامة عزيز، bisous ولا تكميني غدرت سعادتي. الزلف اللامة غدرت هاكم شلهي الجنة تاع عزيز. Ça va راوي ملاباس الكازيم وتمام. ندير شوية فلفل كحل، poivre noir، et curry، شوية كوري. Voilà. وشوية الزيت. Je filmer. وانا يا الحباب هنا درت شوية فلفل احمر، شوية كوري، شوية الهريسه، شوية كمون، شوية الزيت، شوية فلفل اسود، شوية الملح، شوية arôme soja، شوية فلفل مكسر داك خما غير فلفل زكوار، كوري، الهريسه، كمون، فلفل بركان، الملح، شوطي فلفل زمان، اك شوية arôme soja. Voilà هكا باش ندير فيديو. دركا نخلط كلشي دماغ. نخلط كلشي. عاود يكسر ديني سهلي ثوبيس ما خلوزم بنت الخبز وفرماج. Voilà راني خلطت كلشي. دركا ندير شوية فلفل حار، شوية فلفل حلو، شوية البصل داك خما، شوية فلفل كزمخ، شوية ناخ، شوية فلفل تحلاوان، اكل البصل. وين يلوزن غادي تاخذ الخبز كومومبير. كلشي. دركا نزيد السردين. بسم الله. Portable ويا الماكلة. اسمحوا لي، سمحوا لي دقيقة. دركا نخلط كلشي. القهوة عسلامتك من بجاية رضا، مرحبا بك. الزول انيا صباح مدونة زولا اروهي. اكلي تحب السردين. بعد الوصفة هايلة. نبدلو ماشي دايما القليان والدرسه، نبدلو شوية. فهمتو؟ Surtout كنا متى حدايين دو دار داكي دين عنايا. Surtout كنا متى خدمت الصباح، ديروها في الصباح. انا درتها معاكم باش تشوفوا كيفاش ندير. من نتوما ديروها في الصباح. راني نديركم الفيديو صغير، كنت خمعه فيديو مشطوحان هكا باش تسويه. Voilà نغسل يدي. Voilà. سلام شيغا ملكتي زقاطوش ملكتي. شوفوا شوفوا ما شاء الله. الزولا روزا salut, merci pour les j'aime روزا. اولا غالي j'aime نوين. زعفاغ زعفاغ. ايهوه ايهوه ولاش les j'aime ياك باطل gratuit ياك ما تخلصوش. نقطع طماطم هكا دوائر في الجزمة هكا طوماطيش. C'est pour ça ميقرا les commentaires تحزا يفاسني الحباب. Voilà واو. نقطع البصل على شكل دائرة الجزمة البصل les rondelles. ديروا شوية البرغل شوية la purée ولا شوية الروز ولا شوية تليتلي côté les frites. ندير شوية زيت، voilà ندير شوية زيت هنا. كندير البصل شكرا حسين يبارك فيك. درت البصل يعني كنسلي فيك. ايه ونعس شوش في قارويس سيلاس بيان. شحال صافي الرز كيكمل 15. ندير شوية طوماطيش هنا. Parce que normalement je commence à 10h, mais mon prof de histoire il est pas là. Et mon prof de sport il est pas là. ندير شوية فلفل. Very nice. Thank you أزهار الزولة جمال. ميرسي ياسمينة كمي عاوزة بث عزيز. Voilà درت شوية البصل شوية الزيت شوية البصل شوية طوماطيش. Oh là là تنبدا شو كنتي يغناه. Voilà راني خلطت كاع الخضرة هنا. درك هنا درت ال moule، درت له الزيت، درت شوية البصل شوية فلفل شوية طوماطيش. لقيتي حدايا نقلي خماص زيتين مولاكي خماصك شوية البصل طوماطيش البصل. هضره غادي الريح. Voilà شديت ال moule هنا درت شوية زيت، درت شوية طوماطيش شوية البصل شوية فلفل. داكيتي حدايا ال moule خماص الزيت. مع طوماطيش، فلفل، بصل. هنا خلط كلشي والحلف كي غنزاغي ورديهين داين ما كاش الماكله استمارة. Maman, c'est Lia qui écrit. Parce qu'elle veut pas que je fais la douche. اساس مخدمه على ال live. ندير شويه الملح، على بالي بلي الوصفه تعجبكم، ضرب بلي كنت تعجب. شويه كمون، شويه فلفل. دركا ندير السردين نتاعي. والله دي بدا بنينان، على بالي بلي تديروا هكا يخرج بنين. سلام زيزو، thank you ادريس، شكرا عبدو، شكرا. voilà نديرهم كاع هكا سخمار هكاكيا. الريحة ما شاء الله، واحد الريحة. ما شاء الله. ندير كاع الخضرة هنا، تخماق الخضرة كي. تقدروا ديروا ال moule مدوره، ماشي زعما ال moule ولا ال moule تاع الكوشه، ال moule اللي تسعمت ديال ال four. كاينين يوي داطاس السيق وقيلا 2 كيلو نغزا شحال يوي سردين. صافي خمختو كيف نتي كي تكديو وسكا ان شاء الله شني مكلي طيبتو كاع كاس. غدوه ان شاء الله ما نطيبش الغدا. ال four شعلت ال four maximum، تشعلت ال four maximum، تشعلوه في الفوق في التحت. تشعلمت وكسر. هاي ما العزيزه شدها يما يماينو بس السيوله سين غير دينا كيخدم كصباني تيشيرت. voilà ندير هكا شويه الخضره هنا. ندير شوية فلفل كحل في الفوق. وقلت تجرب زكا نخليها غدوه ان شاء الله. كان على عياض يما العزيزة الجيلاكي نتورا تيمغورن نشفن. اشو واقي غفلورا افكيرا. هكايا voilà. Donc كنديرو في ال four. Voilà يا الحباب، شوفوا كيفاش درتو. Donc كنديروه في ال four، تشعلوا ال four maximum في التحت في الفوق. لقيتي حداينا ثيا غا ال four انا راسك شوية كيف لافريكان شوية les épices كليه اثني ال four لقد لي الحمان maximum. الله يسلمك يا ديدا، merci mes enfants زو في اللعب. درك نديرو سلطة. ندير جوج سلطات تخمر ثلاث، ندير جوج سلطات. شكرا محمد. ليلى عزو فلان. Désolée ma belle، سمحي يا ليلى. Ben oui ما عادش هذا مديني غا ليلى تاع عزيز. اتي رحمة ربي يمام ان شاء الله. يمام اتي رحمة ربي ما تصعب بابا ما في حارزة ربي. Ben oui يوعاوين يسعينا يما سا صوزي العمريس يما كمين ما صعب بابا ما يغزي ربي ديال العمريس قلي جربا ولا نكون سعي غير بابا. اتي رحمة ربي. Désolée غا تاع عزيز. امي حارزة ربي وكانت تصعيب. ميرسي تاسك ميرسي عزول ميرا بطني عيمة. هذا نخليه غدوة بلاطو عامر رجعو زكية. واش نقول لكم هنا شديت زرودية رابيتها هكا لقيت حدايا دماغ زرودية رابيت كاكيا مش كي تواكيا زرودية كوتيا كاع تخدم هكا كاع تتكسم الشكيت. واش ندير ندير شوية صلصه. هنا نقطع شوية البصل، ندير النص تاع بصله، خما النص كان نتبصلت. نقطعها هكا صغيرة، تيزمها غتكوبيها هكا شوية شوية. انا الشلاضه نحب البصل، نحب العاطفة surtout البصله زيزاو عندها البصل خضر. Voilà نديرو هنا نزيد لها شوية ciboulette. نتوما تقدروا ديروا ciboulette، هنا تباع ciboulette mais في البلاد ما على باليش، mais تقدروا ديروا البصل الخضر تقطعوه شوية شوية، تكوبيه شوية شوية. ندير شوية الملاح، شكرا عمر، مرحبا بك. Voilà رابيت زروديه، درتها شوية البصل قطعته صغير. انايا هنا درت الحشيش مجفف، ممكن لقانا ciboulette واقيه. Voilà ciboulette مخدوم يفرني البصل قال خدمة انت كي قرع فينا كي صغارنت كنت زمان تخممت البصل يفراو من البصله تكوبيمت شوية شوية مع شوية الملح. درت شوية الملح، ندير فلفل مكسر، ندير شوية فلفل كحل. هذه صلصه تباع في كارفور. Voilà ماشي كي تخدم تاكي اختي البيع. نزيد شوية زيت الزيتون. نخلط كل شيء. شو كنتي غنا في قشيشين. Voilà هوليك شو كنت سنساتي سيتي توالمت بيا. Voilà ولمت الزوله نورا ولمتت نغالا. شفتوها كيفاش خرجت السلطة. وكنديرها هنا. الله يسلمك ليليا. وقت تتعشى بوجمعة، مرحبا بك، يبارك فيك، شكرا. هذه سلطة بزروديه، هذه شلاضه زروديه. ممكن نزيد لها البيض، تيملالين، تيملالين دوران تقعد بوينتا ضارزنت. سبحان الله، البيض ما عندوش كاع القشور. الزلاليلي انايس، والله العظيم نوريكم ما عندهاش كاع. اوه ها عكوا ولا شي تيمليني لا فارز لي مليه. يا نا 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 نا. اي فغد ذا تشابون نوالا احقا برضا بوني نوالا تاه. شوفوا شوفوا البيض كي طيبتو ما عندوش كاع البياض، البيض الصفر ما كانش، خرجت بوني تاع بابا نوال. اي خرج بوني. حقا بانورا يملا لينا كيا ولا شوف روح ديك السن تقص انت كان بوينتا منين هذا الدينت يقشر نسنت زيرو. راك تضحك بوجمعة ولا تقول بلي بوني تاع Père Noël، parce que هنا في فرنسا قريب. قريب. وهذه واش نديرها؟ نديرها normal. ولادي يحبوا البيض. تنايلي ها شوفوا، ها كي نطيبوا البيض ها عجائب وغرائب. عجائب وغرائب. كيف نجا كوتيس تشنسكيا. زيتون هنا. سمحوتي دوري غا les commentaires. دركا درت هنا البيض مضيتي مدلالين. نشد مايونيز، دماغ مايونيز، ندير هكا شوية ماشي بزاف. كاش نهار نديركم المايونيز بالبيض مسلوق. كنتخمر المايونيز. Voilà. شوية ciboulette. شوية فلفل كحل. Voilà. السلام عليكم ربي حنين كريم. درت وحده ربي حنين الزول فلام الزول ديدا باه. ميرسي ليلى، صحيت صحيت فارس. المهم راني خلصت هذه، دركا ندير السلطة. ندير سلطة الاخرى. توحشك الجنة ان شاء الله. واش راكي؟ الزولة حكيمة الزفلة تاع عزيز تمشي حكيمة. هريسة صار ليه نسيت maïs، ندير شوية maïs. نسيت maïs زراوه ما شفتو، قلت واش نسيت واش نسيت. Maïs. Voilà. نسيت maïs الذرة. Voilà, شو تسوغ لأن تجي تسوغ. هاوليك يا الحباب نسيت الذرة. السلام عليكم Fleur Blanche. درك ندير السلطة الاخرى، نقولوا بسم الله. نقطعها كقطع صغيرة، تنكوبي شوية شوية. واش راكي Fleur Blanche؟ نقلي البطاطا. شكرا حبيبه، شكرا نرجس، انتي اللي شابه. اليوم راني ça va مليحة. اشو ذواقي هادي الجيرة الألمان. يا ويلي يا ويلي يا ويلي على ولادي. غدوة ان شاء الله بالك نديركم الكيكه تاع الشوكولا. Voilà قطعت هكا السلطة شوية شوية، كوبيرت شوية شوية. درك نزيدو الخيار، الخمار الخيار. الزولة صونية، الزولة صافية كابيل. عسلامة كنت، عسلامة كنت، مرحبا. نقطعو كلشي صغيرة، نكوبيو كلشي مشطوح. الشمال يكون spécial الموس. امهيرة تكوبير بزربان. لازمني نتعلم كيفاش نقطع الخضرة بسرعة. Voilà. ياك ندير الخيار هنا، ما داكي الخيار نينو. نقطع طوماطيش. كيف كيف قطع صغيرة. ومن بعد نديركم صلصه الصح، صلصه تاع سلطة. وينها ياسمين؟ وينك يا ياسمين؟ ارواحي ديروني les j'aime يا الحباب ديالي من فضلكم. الناس اللي يحبوني ماشي الناس اللي يكرهوني. هاوليك طوماطيش منا، ندير البصل، عاسي روحا غونيدو، عاسي مسويه ويا غونيدو ينك ساكيانو. فلفل احمر، لازم الفيتامين. نقلو بطاطا، نقلي البطاطا نتاعي. هاوليك قطعت كلشي هكا. درك نشد القرعة، سلام مصطفى. يا بصح ماما غير ما عنديش ميسنجر نرجس، ما عنديش ميسنجر نرجس، ما عنديش ميسنجر. لازمني portable اخر باش ندير ميسنجر، ندير شوية القارص ولا الخل، تخممت القارص مع vinaigre. شويه دبس تاع رمان. اللي ما عندهاش دبس تاع رمان تدير معلقه صغيره تاع عسيله حره. يمكن يخمر دبس تاع رمان كاين يسعينا دبس تاع رمان تخدم يجغل طمشطوحه نتمنت. الزوله تاع عزيز صوني العسلامه ينام الزوله عليا العسلامه. درت شويه القاروص ولا الخل، درت دبس تاع رمان. ما عندهاش دبس تاع رمان تدير معلقه صغيره تاع عسل حره، ماشي العسل تاع سكر. ندير شويه زيت normal مائده، نسخن شويه زيت normal. شويه زيت زيتون، زيت الزمور، شويه ciboulette، الحشيش مجفف ولا ديروا الحشيش الاخر، شويه الملح، السنه تاع الثوم ماشي بزاف، ديروا شويه. شويه تاع فلفل كحل، ونخلطو كلشي. هاوليك نخليها هكا، ما نديرهاش دركا. نشوف السردين نتاعي est-ce que طاب ولا لا. سلام لينا، الزول لينا بري ام كيستيلي ça va سوال غير même سخام ولاش لينا صوني سخام ون عيطت رحت داركم ما لقيتش ماماك، وعلاش؟ ياك راهي لاباس. لينا ميرسي صافي، الله يسلمك يا ليزا. الزوله لويزا لينا بري رحت شحال مرة داركم ما لقيتش ماماك. Si والله plusieurs fois رحت انايا وليا بنتي عليا صونيت ما كاش، ماشي اليوم وقيلا واحد 3 ايام صونيت لها للدار ما كانش l'après-midi، ومن بعد قالت لي ليا بالك ضربها البرد ولا لا. ميرسي روزا salut. دوكا نحي ال moule نتاعي تاع السردين. هاوليك هي الحباب كيفاش طاب السردين. Voilà. شكرا ام ياسين. اكمي عزر بثا عزيز، اك مستحبي الجنة ان شاء الله. يما تا عزيز اسي خما تسردين دير الفور، ومن بعد كنت خما فيلمي خسيده كنتي تخما دي la page. هاولي كيفاش خرج واحد الريحة تشهي. وعليكم السلام ساره. Voilà، دركا نقلي البطاطا، نقلو البطاطا بالك est-ce que ان شاء الله نعديها غرصه علينا. ميرسي حسينه تاعزي صحيت. Voilà، درت جوج سلطات. شكرا نرجس حبيبتي، ميرسي ليزا صحيت، الله يسلمك يا ليزا. استناو نفيلميو شوية نوري لهم كيفاش. Voilà، هاولي كيفاش طاب السردين تاعي، خرج هايل. مثلا في des pois حدايين، ومن بعد نحط لكم الفيديو.